الشنطه وببص تحت. بصوا الشنطه هنا، نور معايا هنا. بصوا الشنطه، انزل تحت شويه. باين؟ شايفين مكان لحام الفابريكا كله مكسر. شايفين هنا؟ شايفين؟ فده كله في المطبات بيعمل زقزقه ويعمل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معكم منى من قناه عشاق مازدا لصالة السيارات. النهارده ان شاء الله جات لي عربيه فيها صوت دربكه تحت، زقزقه. تمام. المهم بصينا على العفشه سليمه اللي هي العضلات، مساعدات كويسه. كرسي كان في كرسي اللي هو قعده المساعد كانت بايظه، صلحناها. برده الصوت زي ما هو، الصوت جنني شويه. فقدم معايا كده. فالمهم انا فضيت الشنطه وببص تحت. بصوا الشنطه هنا، نور معايا هنا. بصوا الشنطه، انزل تحت شويه. باين؟ شايفين مكان لحام الفابريكا كله مكسر. شايفين هنا؟ شايفين؟ فده كله في المطبات بيعمل زقزقه ويعمل دب ويعمل دوشه. المهم الصوت ده بقاله اكتر من شهرين. تمام. صاحب العربيه بيشتكي من الصوت ده. فالمهم هو الحمد لله جالي النهارده، فبصيت على العفشه وكده. فالمشكله دي كانت ما يلفش كتير، يبص على الاول على تحت السماعات والكلام ده. الرف ده ممكن تلاقي حاجه مكسوره، حاجه مشروخه، الكلام دوت، فهو اللي يعمل معاك قلق. انا قلت لك لو اللمبه قطعتها تضرب في وشي. طبعا زي ما انتم شايفين دي اللحامات اللي احنا لحمناها. تمام. هنا وجوه وهنا، وطبعا في ورا السماعات الرف من جوه كان فيه كتير قوي برضو متكسر. طبعا عشان نداري اللحامات ديت هنعمل ايه؟ هنغطي كده بورق. بس هو المفروض كان يتعمل قبل ما نركب الفرش والكلام ده. تمام. بس انا ايه، حبيت اوريكم حته بس قبل ما تتعمل ازاي. تمام. هتصنفر المكان اللحامات دي كويس. ازاي يا حاج؟ ماشي. هتصنفروا مكان اللحامات وهنجيب اسبراي. والله خليت وجهي قدام اهلي زي المدرسه. كده زي ما احنا رشينا كده نداري اللحامات وخلاص. والكلام دوت. الرف ده ممكن تلاقي حاجه مكسوره، حاجه مشروخه، الكلام دوت، فهو اللي يعمل معاك قلق. ويا ريت الفيديو سريع كده، ويا ريت لو عجبكم ما تنسوش الاشتراك في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.